السلام عليكم أعزائي المشاهدين. إحدى أصعب التجميعات اللي ممكن تجمعها هي تجميعات الميني اي تي اكس. هي فيها زي تحدي كده في التجميع بتاعها. باختصار لازم تختار كل القطع بتاعتك بدقة كويسة جدا علشان تستغل التجميعة الميني اي تي اكس لأقصى حد ممكن. والكلام ده ينطبق على الكيسة اللي معانا دلوقتي، وهي كيسة ريزر توماهوك ميني اي تي اكس، وهي مش أصغر كيسة ميني اي تي اكس موجودة في السوق، ولكنها بتديك أداء كويس قوي في الاير فلو، وبتديك إمكانية ان انت تحط فيها قطع ممتازة او قطع قوية، لان الجي بي يو كليرنس بتاعها 320 ملم، وده حجم كبير جدا كحجم كارت شاشة. وكمان بتديك قابلية ان انت تركب all in one liquid cooling 240 ملم، فده بيديك امكانية ان انت تستخدم الجهاز لاقصى حد ممكن، لان الكيسة كل ما صغر حجمها هيبقى فيه زي توليد حرارة أزيد. فلما تكون الكيسة بتدعم المقاسات الكبيرة دي نسبيا، تقدر تحط فيها مراوح زيادة، تقدر تستخدم فيها مبرد أفضل للسي بي يو، ودي من الحاجات الممتازة جدا في الكيسة اللي عندي دي. على كل حال، لو انت حابب تعمل كيسة زي دي، أنا هقول لك على التفاصيل بتاعت القطع الموجودة فيها. نبدأ بنقطة مهمة جدا، وهي السي بي يو. السي بي يو جبته AMD Ryzen 9 3950X 16 كور. للأسف علشان انت عارف 2020 مفيش حاجة تقريبا موجودة في السوق، معرفتش اجيب ال 5950X لانه يعني شبه مستحيل او صعب ان انت تقدر تجيبه. الحاجة اللي انا بحمد ربنا ان انا قدرت اجيبها في 2020 هي ال RTX 3080. الفيرجن اللي معايا دلوقتي هو من جيجا بايت، اسمه ايجل OC Edition، وده من الكروت الممتازة جدا. ولكن من اكتر الحاجات اللي فعلا تضايق في الكارت ده هو حجمه كبير، حجمه 320 ملم، وده حجم كبير جدا على كارت شاشة. فتقريبا يعني الاختيار بتاع الكيسات بيقل جدا كل ما حجم الجي بي يو لما يكبر، فتضطر تختار كيسات معينة. ولكن لحسن الحظ كيسة ريزر اللي معانا دلوقتي بتدعم المقاس ده. صحيح ان كان التركيب تقريبا يدوب بالعافية على كام ملي بالظبط وركبت. بالنسبة للرامات اخترت جي سكيل ترايدنت زد نيو 32 جيجا، سرعتها 3600، ودي رامات مخصصة ل AMD Ryzen. وبالنسبة للتبريد اخترت كورسير IQ H100i Elite Caplix 240 ملم، وده مقاس ممتاز جدا، هيؤدي الى تبريد ممتاز للسي بي يو بتاعنا. المراوح اللي جايه مع المبرد ممتازه جدا، ولكن انا استبدلت كل المراوح بمراوح QL 120 من كورسير. واهم ميزه فيها غير انها ممتازه في التبريد والهواء والاير فلو والكلام ده، كمان انها بتنور لك RGB من الجهتين ورا وقدام، فلو انت حطيتها في اي اتجاه هيكون في نور باين وواضح منها حتى من الجنب. بالنسبة لمساحات التخزين اخترت سابرنت 1 تيرابايت روكيت NVMe 4، ده جين 4، سرعته ممتازة جدا بتوصل لحد 6000. ده هيبقى البوت درايف بتاعنا علشان نحط عليه الويندوز ونخلي الجهاز بالكامل اسرع بكتير. بالاضافة ان انا حطيت سي جيت باراكودا 4 تيرا بايت كهارد ديسك لتخزين الداتا بتاعتي. وطبعا اهم حاجة هي المذر بورد، اخترت اسوس ROG Strix X570i Gaming، فيها واي فاي 6 ومميزات كتير ممتازة جدا. بالاضافة ان فيها RGB ستريب ورا كده بيضرب ضي كده خفيف في الظهر، واللوجو نفسه بينور بتاع ROG. وطبعا علشان ندي لكل ده باور اخترنا من اكتر الحاجات اللي فعلا كيوت جدا وممتازة جدا في الحجم والباور اللي بتديهولك، هي كورسير SF 750 باور سبلاي. حجمه صغير جدا قد الايد، وما شاء الله بيديك باور ممتاز جدا، وكمان بيوفر مساحة ممتازة جدا لما بتحطه جوه الكيسة. الباور سبلاي ده من حجم ال SFX، ده اصغر حجم ممكن تشوفه باور سبلاي. في اصغر طبعا من كده بس بيبقى حاجة سبيشال، بس ده الحجم اللي هو ممكن بيتباع بكثرة زي ال ATX الحجم العادي. وعلشان طبعا الاكسنت بتاع الجهاز كامل هو
اللون الاخضر النيون بتاع ريزر، فجبت اسلاك كيبل سليفز علشان يبقى الكالر سيم بتاع الجهاز بالكامل لون موحد. كل القطع دي بتنور RGB، ولكن اللون اللي انا هخصصه للكيسة دي علشان هي ريزر هو هتبقى اللون الاسود اللي هو لون الكيسة نفسها، واللون الاخضر النيون بتاع ريزر. بالنسبة للتحديات اللي واجهتني في الكيسة دي، كان من اكبر اسبابها هي المذر بورد. صح ان المذر بورد ممتازة جدا وبتدعم تقريبا كل حاجة، ولكن كان فيها حاجة ناقصة بس، هي ان ما فيهاش توصيلة زيادة لليو اس بي 2، وما فيهاش التوصيلة بتاعت اليو اس بي تايب سي، وانا كنت محتاج توصيلتين يو اس بي 2 في المذر بورد علشان اقدر اتحكم في الانوار بتاعت كورسير بتاعت المراوح والبامب وكل حاجه كورسير في الكيسه، وكنت عايز اتحكم كمان في الكيسه نفسها وانوار الكروما RGB بتاع ريزر. فعلشان كده اضطريت ان انا اجيب سبليتر هيدر بيطلع لي من التوصيله الواحده اليو اس بي 2 بيطلع لي 2 أو 3 أو 4. انا جبت 4 زياده، قلت يعني مفيش فرق كبير في السعر، وحطيتها في مكان مستخبي كده في ظهر الكيسة محدش شايفها، والامور طيبة ما كانش فيها اي مشاكل. الحاجة التانية هو ان الكيسة نفسها فيها USB-C، ولكن السلك اللي طالع منها مفيش توصيلة ليه في المذر بورد، فاضطريت ان انا اسيب السلك مش متوصل، حطيته ورا كده بس فاضي. صح ان في توصيلة في ظهر المذر بورد USB-C لو انا حبيت استخدمه، ولكن الميزة ان التانية كانت اقرب لانها في الوش، هضطر اطلع ورا الجهاز علشان اركب اليو اس بي سي بتاعي. التحدي التاني بقى هو الكيبل مانجمنت، علشان الاسلاك والمكان اللي في ظهر الكيسة مش كبير قوي، فكان يعني ان انت تخبي الاسلاك مفيش تقريبا مكان تحشر فيه الاسلاك نهائي. فحاولت كده بطريقة ما ان انا اوضب الاسلاك واحطها واحشرها بطريقة تكون شكلها مش سيء قوي، وكمان علشان اقدر اقفل ظهر الجهاز بدون ما يبقى فيه حاجة بتزق الظهر. من اجمل بقى الحاجات اللي موجودة في الكيسة دي هي ان انت ما تحتاجش مسامير نهائي علشان تفك الكيسة. بالنسبة للتبريد، علشان مفيش مكان ان انا اركب مروحة قدام واخلي الهواء داخل من قدام وخارج من فوق وورا، عكست اتجاه الهواء، خليت المروحة اللي ورا هي اللي بتدخل هواء، والراديتر والمراوح بتاعته هي اللي بتخرج الهواء لفوق. وكمان عندك كارت الشاشة فيه 3 مراوح، مروحة منهم بتضرب هواء لفوق، والمروحتين التانيين بيضربوا الهواء برضو لفوق بس بيخرج من ورا من الناحية بتاعت الIO. وفي الوضعية دي التبريد شغال كويس، مفيهوش اي مشاكل. درجات الحرارة بتوصل ماكسيمم مثلا 70. انت ممكن برضو تعمل اندر فولتج لبعض الكومبوننت علشان تخلي الحرارة ما تعديش قوي الميد 60، ما تعديش مثلا 65 حاجة زي كده. والأداء في البنش ماركس كان ممتاز جدا، السكور كان معقول في كل التطبيقات اللي استخدمتها علشان اعمل بنش مارك للجهاز. علشان اكمل الكالر ثيم بتاعنا، جبت من ريزر الماوس مات حجم كبير XXL، وجبت ريزر فايبر التيميت، ده ماوس ممتاز جدا مع الدوك بتاعت الشحن بتاعته، بالاضافه كمان ان الدوك جاي فيها اضاءه RGB ممكن تثبتها على اللون اللي انت عايزه. وكيبورد ريزر بلاك ويدو V3 برو. النسخه اللي معانا هي الجرين سويتشز اللي هي تاكتايل وكليكي. من اهم مزايا الكيبورد هو ان وايرلس وبلوتوث في نفس الوقت، بيجي بدبل شوت كي كابس، وجاي معاه قطعة علشان الريست عشان تريح ايدك وانت بتستخدم الكيبورد. لو حابب تعمل كيسة ميني ITX، بصراحة الكيسة اللي معايا دلوقتي ممتازة جدا. نصيحتي بس ليك، جيب الكيسة الاول وابدأ ابني القطع بتاعت جهازك علشان تظبط مع الكيسة اللي انت اخترتها، وركز قوي في اختيار المذر بورد علشان ما تخسرش احدى المزايا اللي بتديها لك الكيسة. وفي الاخر ما تنسوش تدعموني باللايك والشير والسبسكرايب. لو عجبك الفيديو حط لايك، لو ما عجبكش دوس على زرار الديسلايك مرتين، واشوفكم في الفيديو اللي جاي.